Deuxième partie, Inch'Allah, غادي نشوفوا la variation de bilan et résultat. Alors, le 8.1, Monsieur Mazi, دار واحد la retrait de la banque de 8000 dirhams pour alimenter la caisse. وفي le 12.1, خلص le fournisseur ديالو أحمد un montant ديال 20000 درهم en espèces. وفي la date ديال le 17.1, باع قدر يبيع la totalité ديال la marchandise ديالو بأن montant ديال 120000 درهم contre espèces. غادي نشوفوا هاد les opérations, on va les traiter, les analyser. Opérations sans incidence sur le résultat. Nous allons tracer un tableau d'analyse des opérations en termes de ressources et d'emploi. C'est le tableau suivant. ناش كيتكون هاد le tableau. Alors, le tableau qui connaît la date de l'opération, la description de l'opération, les emplois et les ressources. On va l'opération de le 8.1. Les chnou fiha un retrait de la banque pour alimenter la caisse. Chnou النبيه. Retrait de la banque. خدينا الفلوس من la banque. Monsieur Mazi خدا الفلوس من la banque. وشنو دار بها؟ alimenter la caisse, c'est-à-dire داك الفلوس عمر بها la caisse. إلا جينا نديرو واحد لو بيتي اناليز لهاد لوبيراسيون نشوفو فين هما لي ريسورس وفين هما لي زومبلوا. لي ريسورس منين جات الفلوس؟ جات من لا بنك. الوغ لا بنك غادي تنقص منها 8000 درهم، مشات منها نقصات من لا بنك 8000 درهم. وفين مشات هاد الفلوس؟ فين استعملناها؟ ديناها لا كيس. الوغ لا كيس زادت فيها 8000 درهم. سي بون. الوغ غنشوفو شنو وقع في لونتربريز ديالنا ولا لونتربريز ديال مسيو مازي من بعد لا دات ديال لو 8.1. سي بون. شنو وقع في لو بيلان وباش نشوفو بيان سور سنا لو بيلان هو اللي كيورينا جميع التحركات. داكوغ. الوغ غادي نشوفو بيلان دو لونتربريز. ناخدو لو بيلان ديال لونتربريز مازي في لو 1.1 2019 نشوفو كيفاش كان داير. Alors comme vous voyez, la date de 2019, le 1.1 كانت عندنا واحد l'égalité entre total emploi au total ressources اللي هو l'actif ou le passif. غادي نجيو دابا في la date ديال le 8.1 نشوفو شنو غيوقع. اسيدي لا بنك كانت عندنا 50000 درهم غادي نقصو منها 8000 درهم. شحال غتولي عندنا؟ 42000 درهم. ولا كاس كانت فيها 30000 درهم غادي نزيدو عليها 8000 درهم. شحال غتولي عندنا؟ 38000 درهم. ضروري هادشي ما غيدير واحد التغيير في التريزوري اكتيف. غنشوفو شنو غيوقع. لو مونطون بقى لو ميم لان زينا الفلوس من لا بنك وحطيناها في لاكاس. و لو مونطون توتال ديال لاكتيف حتى هو بقى لو ميم 740000 درهم. Alors, l'opération de le 8.1, c'est une opération sans incidence sur le résultat. L'opération اللي ما عندها حتى شي تأثير على لو ريزولتا. كان عندنا 740000 بقات 740000 بقى عندنا ان اكيليبر. غنمشيو نشوفو لوبيراسيون ديال لو 12. لو 12 شنو وقع؟ paiement au fournisseur en espèces. خلصنا لو fournisseur en espèces. d'accord. alors باش نخلصو لو fournisseur منين غنجيبو الفلوس اللي هما لي ريسورس؟ alors اسيدي en espèces c'est-à-dire جبنا الفلوس من لاكيس. لاكيس نقصات منها 20000 درهم وخلصنا بها لو فورنيسور c'est-à-dire لي ديت فورنيسور كريدي اللي كان لينا مع الفورنيسور الحمل ديال داك لي ديت نقص بشحال؟ نقص ب 20000 درهم. الوغ غادي نمشيو نشوفو في لو بيلون شنو وقع في لا دات ديال لو 12.1 ولي عندنا ان اوتر بيلون دابا في هاد لا دات. الوغ اسيدي لا كيس غادي نديرو 38000 درهم ناقص 20000 درهم. شحال تولي؟ هي 18000 درهم. هذا اللي كيأثر لنا على لو ريزولتا في تريزوري اكتيف اللي ولات عندنا 60000 درهم واللي بدورو أثر لنا على الريزولتا في لو مونطون توتال ديال لاكتيف. الا درنا 560000 درهم زدنا عليها 100000 درهم هي 660000 درهم، ولا زدنا عليها 60000 درهم غادي تعطينا 720000 درهم. إذا كاين تغيير.
من بعد غادي نمشيو لا بارتي ديال الباسيف. لو فورنيسور كانت عندنا كيسالنا 100,000 درهم في لاديت، دابا ولات عنده غير 80,000 درهم. واللي في الباسيف سيركولون غتولي اوسي 80,000 درهم. هذا اللي يأثر على التوتال، وغيولي عندنا ان توتال ديال في الباسيف ديال 720,000 درهم. في الدوزيام اوبيراسيون وقع تغيير في الاكتيف وفي الباسيف، التوتال ديالهم اوسي تغير، ولكن كون فو فوايي حافظنا على ليكيليبر، لان لو مونطون اللي زولنا من الاكتيف هو لو ميم مونطون اللي مشى من الباسيف. وهذا علاش 20,000 مشات من هنا و20,000 مشات من هنا، بقى عندنا ليكيليبر. اذا هاد دوزيام اوبيراسيون ديال لو 12 حتى هي سي اون اوبيراسيون كاينه aucun incidence sur le résultat، اللي ما كدير حتى شي تاثير على لو ريزولتا، خلات لنا الحاله ديال البيلون ديالنا équilibré كيف ما كان في الاول متساوي. Deuxième type d'opération, غنشوفوا les opérations qui entraînent un résultat. Alors, le 17.1, كانت عندنا une vente de marchandises en espèces. بعنا la marchandise. Alors, فاش بعنا la marchandise شنو وقع؟ عندنا لي ressources. منين جاتنا الفلوس؟ جاتنا الفلوس من la vente de marchandises. marchandise كنعنيو بها ستوك دو marchandises اللي كان عندنا. داك الستوك شنو وقع ليه؟ كانت فيه 100,000 درهم ديال السلعه، وشنو وقع لها؟ غبرات. اذا كانت عندنا 100,000 درهم السلعه مشات داك 100,000 درهم، وديك الفلوس اللي جبنا من لا فونت فين ديناها؟ هي اسبيس. اذا ديناها لاكيس. لاكيس تزورات تزادت فيها شحال؟ 120,000 درهم. بعنا ب 100,000 درهم، بعنا السلعه اللي شرينا 100,000 درهم ديزولي، وخدينا 120,000 درهم. دابا غادي نشوفو، تبعوا معايا مزيان باش نشوفو لو بيلان ديال مسيو مازيف لو 17. شنو غيوقع؟ الوغ ان ستوك دو مارشانديز كانت عندنا فيه 100,000 درهم، من بعد ما بعنا السلعه ولا عندنا زيرو، وفي لاكتيف سيركولون حتى هو فيه صفر. غنمشيو لاكيس. شنو يوقع في لاكيس؟ كاس كانت عندنا فيها 18,000 درهم، دابا تزادت على داك لو مونطون 120,000 درهم، اللي غتولي هي 138,000 درهم. هذا اللي غتولي عندنا اون تروزور اكتيف ديال 180,000 درهم. ولو مونطون توتال ديال لاكتيف غادي يولي هو 740,000 درهم كونتر 720,000 درهم في الباسيف. الوغ طاح الميزان، ما بقاش عندنا ليكيليبر. عندنا لاكتيف فيه 740,000 والباسيف فيه غير 720. غادي نوليو نفهمو لوبيراسيون باش نفهمو شنو الحل اللي غندير. الوغ اسيدي قالك كان عندنا ستوك ديال 100,000 درهم، بعناه لو كليون ديالنا 120,000 درهم، وداك لو مونطون درناه في لاكاس. اذا كانت عندنا 100 وبعنا ب 120، بقات عندنا واحد لا ديفيرونس ديال 20,000 درهم. هذيك 20,000 درهم هي سكون نابيل ان ريزولتا، رباح. هذاك هو الربح، خرجت لنا ب 1 بلس. الوغ او نيفو دو بيلون، هذا الربح اللي هو لو بينيفيس فيغور parmi les capitaux avec le signe plus. فين غادي يمشي؟ يبان لنا parmi les capitaux، ça veut dire في الفينانسمون بيرمانون. احنا نمشيو نديرو في بلاصتو. الوغ كنمشيو سيدي تحت الكابيتال بيرسونيل، عندنا واحد ليليمون اللي غنزيدوه سميتو لو ريزولتا. وفي لو كا ديال لونتربريز مازي في لو 17.1 كان عنده ان ريزولتا بوزيتيف بلو سيني بلس، وغادي نديرو بلس 20,000 درهم. وداك بلس 20,000 درهم هي اللي كانت ناقصانا باش نرجعو لو بيلون ديالنا ليكيليبر. دابا ولا عندنا ان بيلون équilibré entre actif et passif. هاد troisième résultat كنسميوه c'est une opération qui entraîne un résultat. هادي دو type d'opération اللي عنده تأثير على l'équilibre ديال لو بيلون، ولكن ضروري بداك لو ريزولتا كنلقاو ليه حل وكان انسيريوه تحت لي كابيتو بروبر
وكنردو ليكيليبر لو بيلون ديالنا باش يبقى عندنا توجور ان بيلون بيان équilibré. دابا نشوفوا كيفاش نديرو نحسبوا هاد لو ريزولتا دو لونتربريز à partir de bilan bien sûr. ناخدو ان بيلون ولا ناخدو l'exercice comptable ديالنا كيكون عندنا كيبدا من لو 1 ان حتى لو 31 ان. alors في لو 1 ان غادي يكون عندنا ان بيلون دوفرتور وفي لو 31 12 ان عندنا ان بيلون دو كلوتور. داك لو بيلون دو كلوتور هو اللي كنلقاو فيه ce qu'on appelle le résultat de l'exercice. كنبقاو خدامين على طول العام ولكن فاش كنجيو لو بيلون دو كلوتور كيخصنا نحسبو باش نشوفو شنو وقع واش عندنا ونخرجو. الو دابا غادي نشوفو كيفاش نديرو نحسبو لو ريزولتا اترافير لو بيلون ديالنا. عندنا ان exercice comptable اللي كيبدا من لو 1 ان وكيسالي في لو 31 12 ان c'est une année 2020 2011 2019 نما بغات تكون. في لو 1 ان عندنا ان بيلون دوفرتور اللي فتحنا به البدو د لونتربريز كيكون ديما ايكيليبري. هذاك ما عندناش فيه مشكل. غنمشيو لو 31 12 ان تما فين كنقدروا نلقاو ان ديزيكيليبر entre passif ولا l'actif. وباش كنصلحوه بلو ريزولتا نيت د ليكزارسيس باش كنوليو نلقاو ليكيليبر. شنو كيساوي الريزولتا نيت؟ لو ريزولتا نيت كنشدو التوتال ديال لاكتيف لو مون توتال د لاكتيف وكنقصو منو التوتال د باسيف. ساهل بحال اللي كان عندنا في لو كا قبيله عندنا 740 الف درهم ناقص 720 الف درهم. الوغ هذاك لو مونطون عندنا 3 بوسيبيليتي. إلا خرج لنا لو ريزولتا سوبيريور à 0 c'est-à-dire بان سين بلس كنقولوا عندنا ان بينيفيس. إلا خرج لنا لو ريزولتا inférieur à 0 c'est-à-dire بان سين c'est-à-dire بان سين موان كنقولوا لونتربريز دارت اون بيرت. وإلا خرج لنا لو ريزولتا est égal à 0 c'est-à-dire حافظنا على ليكيليبر تنقولوا راه عندنا ان ريزولتا نول. ما درنا ني بيرت ني بينيفيس. هكا غادي نكونو سالينا لو كور ديالنا على لو بيلون بسلام. اي ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان شنو هي لا نوسيون دو ريسورس شنو هي لا نوسيون دومبلوا وقدرتوا ديروا l'établissement d'un bilan simple. Et à la prochaine séance, Inch'Allah. À bientôt. مرحبا بكم في فوتر شان يوتيوب مازيال. ما تنساوش ديروا ابوني ضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. هادشي كامل باش تفوقوا في الدراسه ديالكم وغير بالفن.